ما يقارب 60 عاماً من الإبداع والعطاء والحب، حيث أصبحت أعمال الفنان الكبير دوريد لحام ذاكرة الشعب العربي، لما تحمل في مضمونها من تكريس للعناصر الوطنية التي لامست الأجيال على اختلاف أعمارها من خلال الدراما والسينما والمسرحيات وحتى الأغاني. تاريخ انكتب يا ابنها، والحاضر هلا عم ينكتب، بس الحمد لله المستقبل ما زال صفحة بيضاء، مو مثل ما تصورت زهر. المستقبل ما زال صفحة بيضاء، بدنا نتكاتف كلنا هيك ونكتبوا مع بعض. ولكون أعمال الممثل والكاتب والمخرج السوري الكبير دوريد لحام أثرت في وجدان الشباب السوري والعربي، حرص أعضاء فرقة جولنار للمسرح الراقص على تقديم الشكر لفنان سوريا الكبير وتكريمه، لأنه آمن بالفرقة قبل انطلاقتها ودعمها منذ ما يقارب 22 عاماً، وذلك من خلال عرض مسرحي راقص من إخراج علي حمدان على خشبة مسرح الأوبرا بدار الأسد للثقافة والفنون، بحضور عائلة ومحبي الفنان دوريد لحام.